حسين يا شهيد يا شهيد يا قتيل العبرات يا سادتي يا لبيت المصطفى يا سادتي يا لبيت المصطفى يا سادة السادات والأعيان يا رحمة الله التي قد أنزلت للناس إحسانا قد أنزلت للناس إحسانا من الرحمن راموا البيان بمدحكم مني راموا البيان بمدحكم مني يحتاج للأنوار من تبياني فلينظروا في آية القربى وفي التصديق والتطهير في القرآن وليسألوا في من أتت ومدحت من فيكم وأنتم في بني سفيان أنتم صراط المستقيم ومن هوى عنكم هوى حتما إلى النيران يا زادتي وأنا لكم يا سيدي ومحبتي باقي على إيماني والله يشهد إني معكم ولا يوما لكن تبعا إلى إنساني أنتم كتابي أنتم سيدي كتابي والولا هويتي يوم المعاد وحبكم عنواني وأن لكم أن تقبلوني خادما فبخدمتي في الدهر يعلو شاني يا حسينا يا شهيد حسينا يا شهيد يا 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 حسينا يا شهيد من عقب ما حرقا وخيام الرسول يا حسينا يا شهيد من عقب ما حرقا وخيام الرسول يا حسينا يا شهيد رجعت من السلب غاطت الخيول يا حسينا يا شهيد يا حسينا يا شهيد يا حسينا يا شهيد طلعت من الخيمة تشكي للحسين يا حسينا يا شهيد يا حسين يا شهيد يا حسين يا شهيد فرجتي له الجيش والحرة عادي إله صوب أصبحت موعدي صيح لما يلمعاتب أبتدي والنوايب كثرة واحيه يا حسين يا شهيد يا حسين يا سليب يا حسين يا شهيد وقلب زينب من صميم الحزن صاح روسكم يا حلي ليش على الرماح قلب زينب من صميم الحزن صاح روسكم يا حلي ليش على الرماح عالجثة سمر القنا وبيض الصفاح ومن ثير المصرع تسبح ثيابه وحال زينب مثل حاكم الفصيل تنادي والعبرات ويقدم تسيل شلون يا حلي الخيل لو خيلي اللي
شلون يحكي الخلو ايام الليل والضلع على الحرم ريباه. يا حسين يا شهيد ويا سليم يا شهيد. يا حسين يا شهيد يا حسين يا شهيد. يا حسين يا شهيد وراسك على الرمح وبدم خضيب. راسك على الرمح وبدم خضيب قبل روح الله تشبع الصليب. على رمح من شال راسك يا غريب. على رمح على رمح من شال راسك يا غريب قبلك بصفين شال كتابه. يا حسين يا شهيد. يا حسين يا شهيد. يا حسين يا شهيد وحين فاض من الجسم دم الجروح. وحين فاض من الجسم دم الجروح كاني انظر على الارض خوف النوح. وقبل روحك ريت روح اختك تروح. قبل روحك ريت روح اختك تروح سحمل مثلث لقيتك صابها. يا حسين يا شهيد. يا سليم يا حسين. يا حسين يا شهيد. يا حسين يا شهيد. يا حسين يا شهيد. رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة تسبقها الصلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.